Bonsoir à tous, أهلا وسهلا بيكم avec moi, prof Amina. Donc aujourd'hui, معانا un nouveau vidéo هنتعرف على la différence entre TCF Canada et TEF Canada بالنسبة للناس اللي عاملة immigration vers le Canada. Donc عشان نقدر نقرر أي examen exactement هندخل لازم نعرف les épreuves de chaque examen. دونك معانا التي او اف وهنحاول ناخد راي ايه افضل اكزامان معانا. دونك معانا الاكزامان تي او اف وهو في الكومبريهنسيون غال عندنا 60 كيستيون في 40 مينوت 60 كيستيون في 40 مينوت. دونك انا شايفه لو ما اتدربتوش كويس هيكون سي تري ديفيسيل، يعني صعب من ناحيه الكومبريهنسيون غال. طب بالنسبه لتي سي اف عندنا 39 كيستيون في 25 مينوت. هنا اقل شويه، ضغط الاوديو اقل شويه، 39 سؤال احسن من 60 سؤال. بس لما نيجي نقارن في ماهيه الاسئله، اسئله في تي او اف اسهل من الاسئله اللي موجوده في تي سي اف نوعا ما في تدرج الاسئله. فدونك انا هنا حميل كفتي للتي او اف رغم انه لي كيستيون 60 كتيره جدا، بس نقدر مع التدريب ان احنا نحل 60 كيستيون في 40 مينوت. طيب بالنسبه للكومبريهنسيون اكريت، كومبريهنسيون اكريت 50 كيستيون في التي او اف في مده 60 مينوت. في ساعه بحل 50 سؤال في التي او اف. برضه لا ميم شوز، موضوع مرهق ان نحل 50 سؤال بعد ما كنت حليت 60 سؤال في الاورال. يابري في التي سي اف عندنا 39 كيستيون في 45 مينوت. فدونك هنا برضو لما اجي اقارن لا ميم شوز هلاقي التي او اف اسئلته اسهل شويه من تي سي اف. دونك رغم كتر الاسئله في التي او اف برضو انا ما زلت اميل للتي او اف. طيب نيجي نقارن بالنسبه لاكسبرسيون غال. اكسبرسيون غال عندنا في التي او اف دو سوجي ا تريتي في 15 مينوت. دو سوجي في 15 مينوت. السوجي الاول بيكون عباره عن ديالوج، والسوجي الثاني بعبر عن بوان دو فيو بتاعي، عن وجهه نظري في موضوع معين. بالنسبه للتي سي اف عندنا 3 سوجي او 3 تاش زي ما بنقول لهم في 12 مينوت. بتكون عباره عن اول تاش بروميي تاش بتكون عندنا بريزونطاسيون. بريزونطاسيون بنكون محضرينها وجاهزين فحافظينها. عندنا دوزيام تاش بيكون عباره عن ديالوج، احنا اللي بندير الديالوج. هنا عندنا بريباراسيون 1 مينوت 30 سكوند نحضرها. بالنسبه لتاش 3، تاش 3 سي ان بو ديفيسيل لو ما اتدربناش عليه، لانه بيكون تتكلم عن موضوع بوان فيو كل سوجي. طبعا ما فيش اختياري خالص، هو حسب الموضوع اللي بيجي لنا. فدونك هنا سون بريباراسيون بالنسبه لتاش 3. انا حطيت نماذج يا جماعه عندكم في الفيديو للتي سي اف للاكسبرسيون اورال، ممكن ترجعوا وتشوفوها. طيب بالنسبه لاكسبرسيون كريت في التي او اف، اكسبرسيون كريت عندنا دو سوجي ا تريتي 60 مينوت، عندنا موضوعين في 60 دقيقه. طيب الموضوعين دول عباره عن ايه؟ عباره انه بيجيب لي لاتر او مساج مكتوبه او ارتيكل، وانا بكمل باقي الرساله في تقريبا 80 كلمه. الموضوع الثاني بعبر عن رايي في 200 كلمه. طيب بالنسبه للتي سي اف في الاكسبرسيون كريت عندنا 3 تاش او 3 سوجي 60 مينوت. برضه هنا ايجاليتي، في هنا ايجاليتي بالنسبه للتي او اف وتي سي اف في 60 مينوت. بس خدوا بالكم تي سي اف عندنا 3 سوجي، بس في تي او اف عندنا justement 2 sujets. Donc, TCF 3 sujets. Premier sujet بيكون ميساج، افيش، لاتر، يعني حاجه بسيطه من 60 ل 120 مو. عندي تاش 2. تاش 2 بيكون عباره عن اني بكون خلاص كاباسيتي اني جو بو كومونيكي في الباسي كومبوزي، في الفيتور سام، في الكونديسيونيل، ببقى خلاص اللي هو نيفو بي 1 بي 2. تاش 3 بيجيب لي 2 ارتيكل جورنال تريتي، وانا بحاول اطلع البوان كومان انتر لي دو سوجي، ومن بعد بقول رايي في حول الموضوع المطرح في الاثنين سوجي. فبالنسبه لتاش 3 سواء كان باكسبرسيون اورال او اكسبرسيون كريت في التي اس اف، هو محتاج تدريب جامد جدا يا جماعه. لازم تدربوا على كل انواع لي سوجي اللي بتتحط في التي اس اف والتي اف. دونك ده كان مقارنه بسيطه عشان نقدر نشوف هنمتحن ايه. وبعض الاحيان يا جماعه ما بيكونش عندنا البوسيبيليتي ان احنا نختار،
بيكون حسب بلدكم، انه سي باغ اكزومبل بلد السنه دي امتحان تي سي اف هيتاخر او تي اف، فانا ما عنديش اختيار غير اني ادخل واحد فيهم. بالنسبه للبريباراسيون، هو بريباراسيون اني اوصل للنيفو، لان اغلب الاميغراسيون عشان اعمل اميغري لكندا لازم اوصل لمستوى بي 2. فدونك الاثنين نفس طريقه العمل، اني اوصل للمستوى بي 2 الاول. et après بيبقى justement préparation comment je peux faire l'examen. ده بيبقى استعينوا بمدرب يا جماعه، ما تستهونوش بالاكزامان ترموا فلوسكم في الارض، لا خالص. استعينوا بمدرب لغه يساعدكم اموا في البريباراسيون، حتى ممكن تساعدوا نفسكم توصلوا النيفو بدو، بس امبوسيبل انكم تساعدوا نفسكم في ازاي تجتازوا الامتحان من غير ما تعرفوا البياج بتاع الامتحان وازاي اجيب الدرجه صح. دي نصيحه ليكم ليا، نصيحه مني ليكم، واتمنى يكون الفيديو فاتكم. واي استفسار سيبوه على مسج وانا هرد عليكم. فوالا، وكمان انتظروني، هنزل لكم نماذج لامتحان تي اف، عشان انا منزله قبل كده نماذج تي اف. نحاول نشتغل الايام دي في القناه على نماذج تي اف والتي اف كتير، لان ناس كتير جدا طالباها مني. وهنركن شويه الدولف على جنب شويه، بس برضو لو جاني طلبات على الدولف هشرح برضو الدولف، هجيب نماذج. بس حاليا انا عندي طلبات كتيره جدا، ناس عايزه ديزيكزامبل اكزامان تي اف اي تي اف. دونك انتظروني ان شاء الله، هجيلكم فيديوهات قويه جدا تساعدكم في اجتياز امتحان والحصول على نيفو بي 2. كنت معاكم مدام امينه في قناتكم فوالا الفرنسي. وطبعا مش محتاجه اقول لكم لايك وشير للقناه، وشكرا. au revoir.